السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم آية. الوغ اليوم جيتكم اون نوفيل فيديو اللي هي لا بروميير سيمين دو ديفلوبمون امبريونير. بزاف سهله هاد لا بروميير سيمين دو ديفلوبمون امبريونير، ما تقدروش تيماجينيو شحال، ماشي زعما باش نطلع لكم المورال ولا سي فغي. اون فات نبداو ديريكتومون. داكوغ بون، نتوما على بالكم بلي عندنا بويضه وعلى بالكم بلي عندنا سبرماتوزويد. يا اخي هذيك سبرماتوزويد وهذيك البويضه حيتلاقاو مع بعضهم وتصرى بيناتهم عمليه القاح باش يعطوني بيضه ملقحه واللي عندها اسم علمي اللي هو لو زيغوت. داكوغ حنشوفوا كيفاش يصراو هاد العفايس ومن بعد هذيك البويضه الملقحه كيفاش حتطور لي في لا بروميير سيمين. داكوغ ايكوتي بيان، بروميير سيمين كيقولوا اون سيمين ماشي معناتها 7 ايام، ما عندها حتى معنى. دوك تشوفوا لا دوزيام سيمين تروزيام سيمين كشو مستقله تماما على الاسبوع تاعنا، تاع يعني حنا الاسبوع تاعنا في الحياه هذه اللي انا عايشين فيها هو 7 ايام يا اخي. Bon, نبداو بسم الله. La première semaine du développement embryonnaire correspond aux transformations. Les transformations اللي يصراو من le premier jour حتى le 7e jour de la vie embryonnaire. هنا comme par hasard 7e jour. D'accord. Elle concerne plusieurs événements. أول عفسة اللي هي la fécondation اللي هي عملية الإلقاح. تاني حاجة la segmentation. دوك نشوفوا واش معناتها segmentation، هي تطور البيضة الملقحة. كي تقعد تطور يخرب بكم بلي لي سيلول يقعدوا يزيدوا. بون ما بالكمش راني نقول لكم دوكا. حاجة واحدة أخرى فورماسيون دو بلاستوسيت. دوك نشوفوا واش معناتها، ولا ميغراسيون تيوبر يعني الهجرة اللي يصرى للبويضة هذيك البيضة الملقحة. دوك نشوفوهم بالعقل. أصلا على هذه ترتكز الديابو تاعنا كامل. الوغ بون هادوما لي ديسان ما يهموش بزاف. هنا غابل بك تاع السبرماتوزويد، غابل على السبرماتوزويد كيما راكم تشوفوه عنده راس، عنده هنا بيس انترميديير اللي معمره بالميتوكوندري، هادوما معمره بالميتوكوندري، عنده لا بيس برينسيبال وعنده لا بيس تيرمينال، وهذا مكان ما عندهاش اهميه بزاف. هاديه غابل تاني على لوفوسيت تاعي. عبركم باللي عندي لوفوسيت 2 البويضه تاعي ها هي، وهذه الزرقاء هذه ما ديروش عليها جلوبيل بولا واحد لا ومن بعد تضمحل وتروح، ما ديروش عليها بزاف. وهذوما اللي راهم سايرين دايرين بالزرق بزاف مهمين باسكو يهمكم في لا بروميير سيمين دو ديفلوبمون امبريونير اللي هما سي دي سيلول فوليكولار. واش معناتها دي سيلول فوليكولار؟ معناتها سي دي سيلول جاوني من الفوليكول، جاوني من واحد الجوريب، باسكو هاد البويضه يفو سافوار كانت داخل واحد الجوريب ومن بعد فصلت عليه. كي فصلت عليه دات شويه لي سيلول من عنده. اوكي هذا ما كان. هاد لي سيلول الزرقاء هذوما اللي هما سيلول فوليكولار يعيطوا لهم لا كورونا رادييتا. شدوها لي في راسكم، كورونا رادييتا بالعاني، هضرتها بالانجلي باش تشفاو لي عليها. دوكا حنقراو اول حاجه اللي هي لا فيكونداسيون، كيفاش تصرى عمليه الالقاح، كيفاش سبرماتوزويد يدخل داخل البويضه تاعي باش تولي بويضه ملقحه. شوفوا لا فيكونداسيون كوريسبون à la fusion des deux gamètes mâle et femelle. Mâle représenté par le spermatozoïde, femelle représentée par l'ovocyte. Aboutissant à la formation d'un zygote. بيضة ملقحة c'est un zygote. يا جماعة الجامت مال اللي هي سبرماتوزويد عندها 23 كروموزوم، الجامت فيميل اللي هي لوفوسيت 2 عندها 23 كروموزوم. كي 23 تجمعهم مع 23 تعطي لك 46، يعني الابلويد مع الابلويد تعطي لك ديبلويد. فهمتوا؟ ابلويد معناتها 23 كروموزوم، ديبلويد معناتها 46 كروموزوم. هذا ما كان. دونك البيضه الملقحه ديبلويد. Conditions générales, lieu de la fécondation يعني وين تصرى لا fécondation، période de fécondabilité chez la femme يعني وقتاش لا période اللي تقدر تصرى فيها لا fécondation وتقدر المرأة تكون enceinte. فوالا باسكو ماشي دايما تقدر تكون enceinte. pouvoir fécondant des spermatozoïdes. اوكي دوك نشوفوهم كامل. lieu de fécondation. La fécondation se déroule au niveau du tiers externe de la trompe utérine. يا جماعة شوفوا معايا، انا لهنايا المهبل، اوكي لهنا المهبل كافيتي فاجينال فاجا، ومن بعداتك عندي العنق تاع الرحم، ها هو عندي العنق تاع الرحم لو كول دو لوتيروس، ومن بعدك عندي لا كافيتي اوتيرين اللي هو لوتيروس اللي يتربى فيه البيبي. اوكي ومن بعدك عندي لا ترومب دو فالوب، هاد القناه عندي زوج، وحده من هاد الجهه وحده من هاد الجهه. في لا ترومب دو فالوب عندي ثلاث مناطق في لا ترومب دو فالوب.
شفتوا لو تي هذايا، هاد البلاصه هادي لو تي اكسترن تاع لا ترومب دو فالوب، تي اكسترن دو لا ترومب اوتيرين، يعني لا ترومب دو فالوب فيها اللي تصير لا فيكوندابيليتي. وعلاه؟ شوفوا معايا، سبرماتوزويد عنده ذيل، عنده يقدر يمشي، يقدر تسمى هو يدخل لهنايا من الفاجا، ومن بعد يطلع لعنق الرحم، ومن بعد يطلع للرحم ويقعد يروح يحوس يكمل، هو ما يتهناش حتى يلقى البويضه. يطلع يدخل يمشي في لا ترومب دو فالوب. البويضه ما عندهاش ذيل ولا عفسه تمشيها، شغل البويضه راهي تمشي ببطء شديد. داكوغ، امي مشو فيها لي كونتراكسيون مسكولير، هذا ما كان لي سيل تو. دونك البويضه اقصى حد تلحق له هو هادي، اقصى حد تلحق له هو لو تي اكسترن تاع لا ترومب. مي بصح باغ كونطخ السبرماتوزويد يلحق لها. دونك هنايا تصرا لا فيكوندابيليتي، ومن بعد كي تولي بيضه ملقحه تولي عندها القدره باش تقدر تمشي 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 وتلحق لهنا للرحم وتعشش فيه وتكبر فيه يا اخي. ودوك من بعد نقولوا علاش تقدر تمشي البيضه الملقحه، منين جات هذه القدره على الانتقال. période de fécondabilité très importante. شوفوا معايا لو سيكل، اللي كل مرأة تعرف لو سيكل تاعها، باسكو السيكل تاعي والسيكل تاع الاخرى والسيكل تاع هذيك ماهمش كيف اوكي. ديروا في بالكم باللي نبداو، هذا هو 0 جور، 0 من 0 جور حتى 5 جور قال وحده جاوها لي ريغل اوكي. 5 جور خلاص لها لي ريغل سي بون، تبدا تحسب 6 7 8 9 جور، من 9 جور حتى ل 14 جور هو لا بيريود اللي تقدر تعيش فيها لا غاميت مال، يعني لو سبرماتوزويد يقدر يعيش داخل الرحم تاع المرأة نورمال، يقدر يعيش 4 ايام حتى 5 ايام نورمال. ومن بعد في ال 14 جور تصرى لي لوفيلاسيون. طب لو اسمو الفوليكول تاعي يبعث لي بويضه اوكي. البويضه ما تعيش بزاف، تعيش يا ربي الماكسيموم تاعها 48 ساعه، يعني يومين. سورفي دو لوفيول هذا ولاك تشوفوا فيه بالفيغ، يعني المراه كي تحب تكون انسانت من 9 جور حتى ل 16 جور سي لا بيريود دو لا فيكوندابيليتي اوكي. هذه هي لا بيريود تاع لا فيكوندابيليتي تاعها، ما تقدرش قبل ما تقدرش مور، قبل والمور ما تكونش انسانت. فوالا لو سيكل تاعي ديروا في بالكم بلي يبدا من 0 جور حتى ل 28 جور، لو سيكل فيه 28 جور يا اخي، ما فيهش شهر، ما فيهش 30 يوم اوكي. نكملوا. قال لك هنا بيريود دو لوفيلاسيون سي لو 14 جور، دوغي دو في دو لوفوسيت دو 24 اور حتى 48 اور داكوغ. كل مرجع كيف يقول لك، كاين مراجع يقولوا 24 جو 24 اور، كاين مراجع يقولوا 48 اور فوالا. دونك هذه هي، هادو ما يطيحوا في ليك سيما. جوري دو في تاع السبرماتوزويد 4 جور حتى 5 جور، سبرماتوزويد يعيش اكثر من لوفوسيت اوكي. بوفوار فيكوندون دي سبرماتوزويد اللي هي لا فيكوندونس يعني لو بوفوار فيكوندون كيفاش سبرماتوزويد عنده سبحان الله القدره على التلقيح. بور اتر فيكوندون، باش يكون سبرماتوزويد فيكوندون عنده القدره هذه، ان سبرماتوزويد دوف تاتر لازم يكون موبيل بيان سور، لازم تكون عنده موبيليتي يقدر يتمشى. لا موبيليتي ايتون اكيز دون ليبيديديم، يا اخي قرينا باللي ان فات معليش اللي ما قراوهاش ماشي مشكل. لا موبيليتي ديروا في بالكم باللي اكتسبها في ليبيديديم، ليبيديديم البربخ تجي قدام لو تستيكول، شغل تبع التستيكول داكوغ. عند الرجل فيه يكتسب السبرماتوزويد يكتسب فيه لا موبيليتي، مي او ميم طون في ليبيديديم قرينا باللي يفقد القدره على الالقاح، باسكو تتغطى له واحد لي سيت في الراس تاع السبرماتوزويد يتغطاو. مي بصح هذوك لي سيت يعاودوا يتعراو. علاه تغطاو في ليبيديديم؟ تغطاو باش نحميو هذاك سبرماتوزويد، باسكو على بالنا بلي سبرماتوزويد كي يروح عند المراه على بالو باللي رايح يواجه المناعه تاع المراه هذيك، شغل رايحه تطاكيه، تعتبروا جسم غريب. احنا باش نحميوه نغطيوه له لي سيت تاوعو، كي نغطيوه رايح نحميوه باش يقدر يدخل اليز. مي او ميم طون رايح نديروا له ان ديكاباسيتاسيون داكوغ. هاد ديكاباسيتاسيون اللي تروح لازم وين عند المراه. ديروا في بالكم بلي حتصالو اون كاباسيتاسيون داكوغ، كيما راكو تقراو لهنا كابابل دو سوليي او غامات فيميل. شوفوا واش مكتوب معايا بالغوج، على زون بيلوسيد. كاين واحد لا زون اسمها لا زون بيلوسيد.
جايه السايره دايره بالبويضه تاعي يا اخي اللي ما يعرفهاش ماشي مشكل. غراس ا دي ستركتور داديسيون في لا زون بيلوسيد اللي سايره دايره بالبويضه تاعي يتليا هذاك السبرماتوزويد مع لا زون بيلوسيد et à la membrane plasmique de l'ovocyte de grâce à des récepteurs spécifiques. يا جماعه كاين دي ريسبتور سبيسيفيك. دوك انا تحكمي سبرماتوزويد تاع بقره مثلا ما يقدرش يلقح لك اوفوسيت تاع ما باليش ما عرفتش نعطي مثلا تاع مرأة خلينا نقولوا ما يقدرش باسكو علاه كاين دي ريسبتور سبيسيفيك. هاد لوفوسيت تعرف هاد السبرماتوزويد شغل اللي من نفس الجنس فقط. داكوغ بون مثال جايح بزاف اللي مديتو بصح الله غالب باش تفهموني. هنايا لي سبرماتوزويد doivent être capacités pour devenir fécondants. داكوغ واش معناتها هاد الهضره؟ معناه لازم تكون عنده القدره على تلقيح بويضه. القدره هذه راه فقدها في ليبيديديم. سي فري كتسب لي موبيليتي في ليبيديديم بصح فقد القدره على الالقاح. موبيليتي حاجه والقدره على الالقاح حاجه واحده اخرى كامل يا اخي. بصح القدره هذه عاود يكتسبها عند لي فوا جينيتال فيميل. دوك نشوفوها. نروحو دوكا لانسيميناسيون. اكسبتي سي انفورماسيون لازم تاكسبتيوهم. لانسيميناسيون لو سبرم نورمال كونتيان دو 30 à 100 مليون دو سبرماتوزويد بار ميليليتر الواحد. يا اخي هادو ديريها في راسكم. حاجه اقل من هكا ولا حاجه اكثر من هكا سي حاجه انورمال. على بالي بلي لقاو سبرماتوجينيز بالك هاد النسب ما شافوهمش هكايا يا اخي. ان توكا ديروا في بالكم عفسه بلي شاك بروف دارت ديابو تاعها وشاك بروف دارت دارت من مراجع. اوكي شغل لي بروف ما داروش ديابو واحد برك. دونك سي بور صح تشوفوا النيميروات متبدلين. واصلا في هذا العلم هذا تاع الامبريولوجي لحد الان ما همش زعما سيغ 100% شغل. سي فري كاين نظريات وفرضيات بصح كل خطره تتبدل الحاله. اوكي lors de l'éjaculation ديروا في بالكم بلي 2 à 6 مليلتر de sperme sont disposés dans le vagin. لازم يعني في l'éjaculation عند القذف لازم يكون 2 à 6 مليلتر لازم عند القذف تكون 2 à 6 مليلتر تاع لو سبرم. قل من هكا ماشي مليح اكثر من هكا ماشي مليح. اوكي هذه ما ديروش عليها تاخذوا رايي باسكو غير يتبدلوا الارقام سبحان الله. Le pH vaginal acide n'est pas favorable à la survie des spermatozoïdes. شوفوا ديروا في بالكم حفصه بلي عند المراه لو فاجين تاعها المهبل تاعها الي اسيد. اوكي حمضي وسط حمضي. سبرماتوزويد هو قاعدي هو بحد ذاته قاعدي دونك الفاجا ماهوش حيساعدو. ولكن كاين عفايس من رحمه ربي سبحانه كاين عفايس حيعاونوه بالبزاف. دوك نشوفوهم ان شاء الله. Les spermatozoïdes mobiles s'engagent dans le mucus vaginal. كاين واحد السائل عند المرأة اسمه le mucus vaginal. Donc le spermatozoïde il va engager في هذاك le mucus شغل حيدخل في هذاك السائل هذاك باش يقدر يافونسي. دوكا ترانزي اي كاباسيتاسيون دي سبرماتوزويد دون لي فوا جينيتال فيمينين. واش معناتها هاد الهضره يا جماعه؟ Les spermatozoïdes ont acquis leur mobilité propre dans le canal épididymaire. قلتها لكم مقبله في الابيديديم في البربخ حيولي عنده موبيليتي مي فقدوا لو بوفوار فيكوندون. صارت لهم اون ديكاباسيتاسيون. كيفاش؟ كيتغطاو له واحد ليسيت في الراس تاعو باش علاش نحميوه. يعني الابيديديم ما دارهاش سكاره دارها باش يحمي السبرماتوزويد. على بالو بلي السبرماتوزويد هذاك حيروح البلاصه كابابل تطاكيه المناعه تاع المراه. Les spermatozoïdes vont réacquérir voilà la capacité تاعهم يعني recapacité وين dans les voies génitales féminines. وعلاش؟ باسكو les voies génitales féminines على بالهم باللي هاد لو سبرماتوزويد راح تسحقوا في لا فيكونداسيون تاع لوف. دوك نقول لك انايا يلا نروح نحيلو نعريلو هذاك الراس ديالو نحيلو لي تروك اللي راهم مغطيينو باسكو لازم باش من بعد باش يتلاقى بلوف ولف تعرفوا سينو هكاك ما تعرفوش. Il faut que 100 à 200 spermatozoïdes parviennent au tiers externe de la trompe utérine. يا جماعة على بالكم بلي يدخلوا بزاف ملايين من السبرماتوزويد يدخلوا مي بصح قليل اللي يسلكوا. كاين اللي تطاكيهم شويه المناعه بون على بالي بلي يكونوا معلول مغطيين بصح كاين هكا اللي يهربوا للتغطيه دونك تطاكيهم شويه المناعه. كاين اللي كاين واحد السائل هكا تاع المراه يعطاكي سبرماتوزويد
كاين اللي يموتوا، كاين اللي ما يقدروش يلحقوا، كاين اللي يفشلوا يعياو باسكو يسبحوا بزاف بوغوك شغل عبالكم مسافه بزاف طويله تسمى يعياو يفشلوا. دونك يلحقوا 200 à 200 سبرماتوزويد، لازم يلحقوا التي اكسترن تاع لا ترومب اوتيرين ويدوروا لي بلوف تاعي، ومن بعد الاولاني اللي يدخل هذاك هو اللي يلقح لي البويضه. Si ce nombre n'est pas suffisant, l'ovule n'est pas fécondé. D'accord? Franchissement du canal cervical. La glaire cervicale est la première barrière physiologique. يجمع la glaire cervicale c'est quoi? هذه واحد السائل يجي عند المرأة، هذا السائل يعتبر la première barrière physiologique. فهمتوني؟ اللي يتلاقى بها سبرماتوزويد. باسكو ديروا في بالكم عفسه باللي سبرماتوزويد قلنا باللي حيكون عنده بزاف لي بارير، ماهوش حيسلكوا كامل، حيسلكوا غير القويين. شغل انا نخيروا شكون هو سبرماتوزويد القوي فيهم كامل، انا نديرهم ان تيست في الطريق، شكون اللي يسلك شكون اللي ما يسلكش. هذه لا غلير سيرفيكال الي ابوندونت يعني بزاف متوفره، دو فيسكوزيتي فابل. فيسكوزيتي فابل معناتها عندها فيسكوزيتي قلت لكم خطره اللي فاتت هي وشنو هي la capacité de résister le flux. Donc viscosité faible معناتها عندها une capacité عندها une capacité ضعيفة à résister le flux. يعني واش معناتها هاد الهضره؟ معناتها جايه سائله داكور كيما الماء عنده une viscosité faible داكور، جايك شغل كيما الماء من الاخر. pauvre en leucocytes à pH alcalin riche en eau، انا قلت لكم جايه كيما الماء، اون الكتروليت اي اون اسيد اميني. هذه ما تهمش بزاف، يعني عندها شوارد اكسيتيرا اكسيتيرا واسيد اميني. شوفوا حاجه معايا برك باللي لو كول تاع لوتيروس يعني عنق الرحم كيفاش يكون افون لوفيلاسيون، مازال ما صارش لوفيلاسيون، ومن بعد كي تصار لوفيلاسيون روماركي باللي لو كول راح يتحل كي شغل سبحان الله يحس باللي كاينه حاجه حتصرا، كاين دي سبرماتوزويد راهم حيدخلوا اكسيتيرا باش تسهل المهمه. Quelques millions de spermatozoïdes arrivent dans la cavité utérine. قلنا يدخلوا ملايين ويلحقوا quelques millions يلحقوا الكافيتي utérine يعني لوتيروس يلحقوا. مي قلت لكم لو فرانشيسمون باش يلحقوا حتى لوفول قلال، يلحقوا 100 à 200. قلنا لو فرانشيسمون du canal cervical est rapide يعني de 2 à 10 minutes يلحقوا. D'accord? de la cavité utérine au trompe. شوفوا دوكا رانا في الرحم، راهم السبرماتوزويد في الرحم، هذوك السبرماتوزويد من الرحم ايا دوكا راهم رايحين يروحوا لوين؟ لوتير لا ترومب دو فالوب. اوكي رايحين يروحوا لا ترومب دو فالوب. لو بيريستالتيزم اوتيرين. لو بيريستالتيزم اوتيرين سي كوا؟ هو هذوك التقلصات اللي يصراو في الرحم. هو على بالكم بلي الرحم ستا موسكل، في المشكل هذاك كاين تقلصات راهم يصراو باش يقدر هذاك السبرماتوزويد ينتقل. داكوغ كيفاش يعمل هذا البيريستالتيزم؟ راح ينقل لي هذاك السبرماتوزويد من عنق تاع الرحم يلحقوا حتى ليستم. ليستم هو هاديه، دوك نوريكم شنو هو ليستم. شوفوا راكم معايا بلي دوا الرحم وهذه لا ترومب، هذا هو ليستم. هذا لا بارتي اللي جايه بين الرحم ولا ترومب، دخلت على ترومب يعني حيلحق حتى هذيك لا بارتي. داكوغ وين كنا اي والله هذا ما كان يلحقه لي حتى لهنايا. هذا واش يهم؟ ريغولاسيون سو لو كونترول دو لوستراديول اي دو لوسيتوسين. هادوما سو سون دو هرمون، هاد لي دو هرمون تعمل على شغل تعاون في لو بيريستالتيزم اوتيرين، تعاون في التقلص تاع الرحم، تعاون في الانتقال تاع لي سبرماتوزويد. اوكي quelques milliers de spermatozoïdes parviennent au trompe. قلناها الديابو قد غير يتعاود مانيش فاهمه علاه. certains spermatozoïdes meurent يموتوا في الطريق et sont phagocytés. d'accord يموتوا ما قلتلكمش كاع يسلكوا. seulement 100 à 200 entourent l'ovocyte entier externe de la trompe utérine. يعني ماشي كامل رايحين يلحقوا. شوفوا لي هاد لا فوتو سهله، هاد لا فوتو نورمالمون تقراوها تفهموها، ماشي حاجه كبيره. يدخلوا بزاف ديميلي شويه يموتوا. داكوغ تحكمهم هذيك لا بارير فيزيولوجيك اللي قلنا عليها. واش يليمينيهم لو بي اش اسيد تاع لو فاجان باسكو الفاجان الي اسيده
ومن بعد ديك لا غلير سيرفيكال سي لا بروميير باريير فيزيولوجيك سي لا غلير سيرفيكال. ومن بعد ديك 2 مليون يلحقوا لا كافيتي اوتيرين. ومن بعد ديك élimination des spermatozoïdes par phagocytose au cours de la transit utéro-tubaire. ومن بعد ديك اريفي تاع 100 à 200 للوفول تاعي. اوكي ينطوريو لي لوفول تاعي. هذا مكان ما قعدش بزاف يلا كوراج. Capacitation des spermatozoïdes. Lors de l'éjaculation, les spermatozoïdes sont incapables de traverser la zone pellucide. يعني عند عملية القذف les spermatozoïdes ما يقدروش يخترقوا لي لا زون pellucide. وشنو هي لا زون pellucide؟ هي واحدة الدويرة تنطوري لي بالبويضة تاعي. هذا مكان ماهيش حاجة كبيرة. et de franchir la membrane plasmique تاع l'ovocyte parce que تجي لي l'ovocyte la membrane plasmique تاعها وفوقها تجي لا زون pellucide. دوك نوريكم كيفاش. هذه هي شوفوا انا عندي لوفوسيت تاعي ها هي لا ممبران بلازميك تاعها هذه هي باينه. لا زون بيلوسيد جايه هنايا هاي لا زون بيلوسيد اوكي. ومن بعد تيك عندي ديروا في بالكم بلي عندي ثاني عندي هنايا واحد لي سيلول يعيطوا لهم لا كورونا رادييتا داكور. ها هم لا كورونا رادييتا اوكي. هذا مكان هذا واش اللي تعرفوا. La capacitation, je vous les lire en vert, la capacitation des spermatozoïdes s'effectue lors de leur séjour dans les voies génitales féminines. يعني وقتاش يعاودوا يكتسبوا لا كاباسيتي تاعهم قلناها ونعاودوها باسكو فيه بزاف تكرارات ديابو. لو كاباسيتاسيون وقتاش تكتسب كي يكونوا لي سبرماتوزويد في لي فوا جينيتال فيمينين سيجور معناتها يومياتهم فوالا en quelque sorte. دوكا لا كاباسيتاسيون بالتفصيل مشويه ما نقراوهاش بالتفصيل بزاف. enlèvement de toutes les protéines superficielles. سبرماتوزويد في الراس تاعو كاين دي بروتيين سوبرفيسيال رايحين نحوهم كي كوفر لا سورفاس دو لا ممبران سيلولير دو سبرماتوزويد. شوفوا معايا نطول فيها هذه شويه بصح شنو اللي تري امبورطونط. هاو لو سبرماتوزويد تاعي داكوغ. لو سبرماتوزويد تاعي عنده دي بروتيين لهنايا واش حندير لهم بور لا كاباسيتاسيون جو في انلوفي هادوك لي بروتيين اللي جايين في لا ممبران بلازميك تاع الراس تاع لا تيت تاع السبرماتوزويد ما نحيروش الداير لا فهمتوني. بور لا كاباسيتاسيون قلتها لكم هذا واش انا حنديرو. élimination du cholestérol inséré dans la bicouche lipidique de la membrane des spermatozoïdes, d'accord. On va enlever ou éliminer le cholestérol. Ce phénomène provoque une modification de la fluidité membranaire. يا جماعة ماشي قلنا ماشي على بالكم في السيتولوجي اللي ما على بالوش ماشي بروبليم يكتشف هذوكا في لا سيتولوجي على بالنا بلي الكوليسترول هو اللي يعاوني في لا سوليديتي. كي ما يكونش كاين كوليسترول تكون فلويد بزاف يعني مايها بزاف كشغل ماشي مايها بصح كشغل بزاف هكا هشه فلويد ما عرفتش نقولها بالعربيه. دونك انا جو في اليميني كوليسترول معناتها حتكون لا ممبران بلازميك بزاف فلويد يعني شغل ماهيش سوليد يا اخي. دوكا لو ديماسكاج دي ريسبتور سبرماتيك انايا في السبرماتوزويد او نيفو دو سبرماتوزويد كانوا كاينين واحد لي ريسبتور سبرماتيك داكوغ. دونك كانوا كاينين دي ريسبتور سبرماتيك هادو هما زعما خلينا نقولوا دي ريسبتور هكذا مالغي غلط رسمه 100% بصح معليش. هادو هما لي ريسبتور رايحين يتعرفوا على واحد العفايس جايين في لوفول يا اخي رايحين يتعرفوا دوك لوفول كبيره كي تعرف انا يا هادوما كانوا ماسكين كانوا مغطيين. علاش كانوا مغطيين يا جماعه؟ باش نحميو سبرماتوزويد تاعي. واش يصرا دوكا حيصرالهم ان ديماسكاج باش تقدر تعرفهم لوفول سينو هكاك لوفول امبوسيبل تقدر تعرفهم يا اخي. هذا مكان le démasquage du récepteur des récepteurs spermatiques est dû à la distribution des phospholipides et l'entrée des ions CA2+ qui modifie les chaînes. يعني الكالسيوم هو اللي يعاونني في هذا الشيء. هذا مكان هذا الشيء اللي تعرفوا. conséquence de la capacitation membrane plus fluide حتكون لي عندي membrane plus fluide حتولي عندي apparition تاع لي ريسبتور واسمهم ZP3. هذو هما لي ريسبتور واش اسمهم هادو اسمهم ZP3 يا داكور. et hyperactivité des spermatozoïdes
تولي عندهم اكتيفيتي بزاف كبيره. علاش تولي عندهم اكتيفيتي بزاف كبيره؟ باسكو تو سامبلومون رجعوا بلو فلويد. هذه عفسه بزاف تعاون. اوكي، وهذه العفسه تصرا وين؟ في لي فوا جينيتال فيمينين. هذه هي لا كاباسيتاسيون يسقسوا عليها في لي كوسيام. دوكا ايتاب دو لا فيكونداسيون، لي زيتاب اللي يصراو بهم لا فيكونداسيون. يا جماعه شوفوا معايا مليح مليح. اول عفسه هاي لو شفتوا شحال ضخمه، يجيني لو سبرماتوزويد حتصارو فيكساسيون على زون بيلوسيد. زي بي هذا سي زون بيلوسيد. قلت لكم لا زون بيلوسيد هي تكون برانيه كامل، هاي بالزرق. فيكساسيون على زون بيلوسيد. ومن بعداتك واش يصرا؟ رياكسيون اكروزوميك. اكو شافين باللي ميم اللي ما على بالوش ماشي بروبليم، لو سبرماتوزويد فيه لاكروزوم، داكوغ، فيه واحد الماده لداخل في الراس تاعو فيها دي زنزيم هيدروليتيك. دونك حتصرا رياكسيون اكروزوميك، يعني لو سبرماتوزويد il va خلينا نقولوا يطلق هذوك لي زنزيم هيدروليتيك تاوعو باش علاش يحللوا لي هذيك لازان بيلوسيد. اوكي، ومن بعداتيك سبرماتوزويد اكروزوم، لاكروزوم il va réagir. شفتوا كيفاش تقدر يدخل؟ كون ماشي دوك لي زنزيم هيدروليتيك اللي كاينين في لاكروزوم ما يقدرش يدخل. بينيتراسيون دوكا دو لا زون بيلوسيد، او خلاص دخل في لا زون بيلوسيد، داكوغ. ومن بعداتيك يدخل غير راسو، اتونسيون ذيل يخرج. فيزيون دي غاميت، ومن بعد صرا فيزيون دي غاميت. جوست البويضه تحس باللي سبرماتوزويد دخل لها، واش تروح دير؟ تروح تاكتيفي، تصرا لها اكتيفاسيون اوفوسيتير. واش معناتها اكتيفاسيون اوفوسيتير؟ elle va faire une modification de la zone pellucide تاعها. لا زون بيلوسيد هي لا زون البرانيه. راكو تشوفوا رجعت صفراء. واش معناتها كي رجعت صفراء؟ رايحه طومبيشي اوتر سبرماتوزويد باش يدخلوا، ما تخليهمش يدخلوا. سي بون تقولوا انا تخلي واحد يكفيني، باسكو كارثه كون يقعدوا غير يدخلوا. هذه هي، هذا واش كنت نهضر هنايا. انفورماسيون تري امبورطونط، قالك غراس ا اون يالورونيداز. هذا يالورونيداز باردون، واحد لانزيم جاي في لاكروزوم تاع سبرماتوزويد لي على ممبران بلازميك دو سبرماتوزويد، هو اللي يعاوني في الترافيرسي تاع لا كورونا رادياتا. باسكو ديروا في بالكم، قلت لكم واش معناتها كورونا رادياتا؟ هما هذوك لي سيلول اللي رسمتهم قبيله بالصفر. اوكي، ديسوسياسيون دي سيلول دو لا كورونا رادياتا اي باساج دي سبرماتوزويد. دونك يسقسيك على يالورونيداز، طاحت في كسيم، يسقسيك عليه قول له هو اللي يعاوني في لا كورونا رادياتا باش نقدر نترافيرسيها. اوكي، هذا مكان. La zone pellucide est formée d'un réseau de filaments de 3 glycoprotéines. كيما راكم تشوفوا لا زون pellucide هي جايه هكايا 3 en fait un réseau de filaments de 3 glycoprotéines. ZP1 parce que zone pellucide 1, ZP2 et ZP3 élaborés par l'ovocyte et les cellules folliculeuses. d'accord. هذه هي لا زون pellucide كيما رسمت لكم قبيله، مانيش حابه نعاود نرسم، عاودوا وليو نتوما المقبل كي درت لكم بالزرق. D'accord. Le domaine antérieur de la membrane plasmique du spermatozoïde contient des récepteurs de spermatozoïdes. des récepteurs de ZP3. قلناها باللي في السبرماتوزويد عندي des récepteurs تاع ZP3 اللي صار لهم ان دي ماسكاج، شغل عريناهم في لي فوا جينيتال فيمينين باش بيهم صارت لا كاباسيتاسيون. ZP3 علاه اسمه ZP3 logiquement en fait des récepteurs de ZP3. je m'excuse ماهوش اسمه ZP3. هذو لي récepteurs de ZP3 logiquement رايحين يتصرى لهم خلينا نقولوا حيتلاقاو مع ZP3 اللي موجود في لا زون بيلوسيد، وهذا مكان. Bon, la liaison du spermatozoïde avec le ZP3 déclenche la réaction acrosomique. يعني il suffit السبرماتوزويد يخي ريسبتور تاع ZP3 يتلاقى مع ZP3 ديريكتومون حتصار لا رياكسيون اكروزوميك. لا رياكسيون اكروزوميك قلنا كي لاكروزوم يطلق لي زنزيم هيدروليتيك تاوعو. وشنو هما لي زنزيم هيدروليتيك تاوعو؟ من بيناتهم الانزيم اللي يحلل لي لا زون بيلوسيد تاعي وباش تقدر تصرا لا بينيتراسيون. ديروا في بالكم بلي لو يالورونيداز راهو سي بون يعني تفرغ ولا كورونا رادياتا اخترقناها سي بون. ديروا في بالكم بلي ما نقدرش نلحق انايا لا زون بيلوسيد مادام ما نلحقش لا كورونا رادياتا، سي امبوسيبل. داكوغ. شوفوا لي لهنايا لا كورونا رادياتا هما هاد لي سيلول اللي جايين اونفير. اوكي، اخترقناهم باش لحقنا لا زون بيلوسيد اللي جايه اون روز.
d'accord. دونك يا لورونيداز حل لي الكورونا رادياتا و انزيم واحد اخر هو اللي حل لي لا زون بيلوسيد تاعي بعد ما صرات بيان سور التعرف تاع الريسبتور تاع الزي بي 3 مع الزي بي 3. Rôle de la zone pellucide facilite la migration de l'œuf fécondé et d'empêcher son implantation tubaire. يا جماعه اكو شايفين كي قلنا بلي لوف فيكوندي رايحه تهاجر حتى تلحق للرحم وتعشش فيه صح. وش اللي عاونتها في المهاجره في لا ميغراسيون سي لا زون بيلوسيد. اوكي هذه الهدف تاعها لا زون بيلوسيد. C'est un espace, c'est une barrière d'espèces interdisant les fécondations croisées, fécondation منا ومنا. Par exemple, ovule كما قلت لكم ovule تاع حوتة على ما يتلقى حاج سبرماتوزويد تاع ضفدع مثلا على جال زون بيلوسيد. دوك انا ما نكذبش عليكم جو نو سوي با سور بلي عندهم دي زون بيلوسيد بصح سورمون كاين ان ميكانيزم تاع تعرف باينه سي سور سينو هكاك تولي كاينه فيكونداسيون كروازي تولي ما عندها حتى معنى. permet la fixation des spermatozoïdes grâce à la ZP3 قلناها. مورا هاد صرا لا رياكسيون اكروزوميك كي تصرا التعرف كي تصرا لا فيكساسيون. Réaction acrosomique. La réaction acrosomique correspond à l'exocytose du contenu de l'acrosome libérant des enzymes protéolytiques dans l'acrosine. من بين les enzymes عندي بزاف les enzymes. l'enzyme هيالورونيداز لاكوشافين قلنا يحل لي لا كورونا رادياتا سي بون هذاك ما نهضروش عليه هذاك ما يسحقش فيكساسيون تاع زي بي 3 ودنيا بصح لاكروزين لازم له. لاكروزين هو اللي يحل لي لا زون بيلوسيد تاعي يا اخي هو اللي يعمل على الاختراق. Ces enzymes assurent une digestion partielle de la zone pellucide. يصير une digestion partielle ماشي une digestion totale يا اخي. هادية كسام يقول لك digestion totale قولوا لا digestion partielle باسكو une partie برك منها راح تخترق. هذه رسمه باش تفهمكم واش كنا نهضروا. دوكا عندنا لا رياكسيون كورتيكال دو لوفوسيت. واش معناتها رياكسيون كورتيكال؟ سي ان فينومين سيتوبلازميك يصرى او نيفو دو لوفول داكور باش تسهل عمليه لا فيكونداسيون باش تسهل لي عمليه الالقاح. تصرى فورماسيون دو nombreuses vésicules des granules corticaux et libérés ou des enzymes dans l'espace périvitelin. L'espace périvitelin هو l'espace entre la zone pellucide ou la membrane plasmique d'accord la membrane plasmique تاع l'ovule تاعي. libère des enzymes dans l'espace périvitelin provoque des modifications chimiques et physiques de la zone pellucide imperméable à d'autres spermatozoïdes empêchant ainsi la polyspermie. Voilà يعني هاد الحاجه علاش تصرى باش اول حاجه تسهل لي عمليه الالقاح. ثاني حاجه باش ما تخليش لي سبرماتوزويد واحد اخرين باش يزيدوا يدخلوا. pénétration de la zone pellucide خلاص صارت لا pénétration كما قلنا هذه صور حقيقيه. اوكي سبحان الله. سبحان الله. دوكا pénétration de la zone pellucide قلناها. Grâce à la mobilité du spermatozoïde et au tunnel que la réaction acrosomique perce devant lui, le spermatozoïde traverse la zone pellucide. Ok? Il va traverser la zone pellucide. C'est bon? Et oui. Suite à la liaison entre les molécules de la membrane plasmique du spermatozoïde et les récepteurs de sel de l'ovocyte, il y a fusion des membranes plasmiques des deux gamètes, bien sûr. خلاص. دوكا تصرا فيزيون تاع لي ممبران بلازميك تاع السبرماتوزويد وتاع الاوفول. بصح شنو السبرماتوزويد يدخل غير راسو ما يدخلش الذيل. دوكا سي بون فيزيون دي غاميت ابري ترافيرسي دو لا زون بيلوسيد خلاص. دوكا هذاك سبرماتوزويد راهو ترافيرسا لا زون بيلوسيد. شوفوا بزاف يترافيرسيو بصح اللي الحق الاولاني هذاك هو. شوفوا شكون اللي الحق الاولاني هذا اللي الحق الاولاني او الحق لا زون بيلوسيد لا تشوفوا فيها ديال البلك حله qui traverse l'oulani. Après traverser de la zone pellucide, le spermatozoïde se retrouve dans l'espace périvitelin. Il retrouve l'espace périvitelin, d'accord, entre la membrane plasmique ou la zone pellucide. Atteint tangentiellement, يعني حيتكسل ماهوش حيقعد واقف هكايا حيتكسل, d'accord. La surface de l'ovocyte. Il y a alors accolement et fusion des deux membranes plasmiques. C'est le plasmogamie. La plasmogamie هي la fusion تاع les deux membranes plasmiques تاع l'ovocyte ou تاع le spermatozoïde. تاع l'ovocyte 2 ou تاع le spermatozoïde. D'accord?
Bien sûr, la liaison des deux membranes se fait grâce à la fixation de molécules membranaires de spermatozoïdes sur des récepteurs membranaires de l'ovocyte. Des mécanismes immunologiques sont même évoqués, réaction antigène-anticorps. تعرفوها تاع جسم مضاد ومستضد كي شغل تصرا هكاك ويدخل الاخر. هذه مجرد اعادات franchement. Le noyau et le cytoplasme de la pièce intermédiaire et de la plus grande partie de la queue vont pénétrer dans le cytoplasme ovocytaire. بون هذه بدات صار فيها بزاف اختلاف باسكو كل واحد كيش يقول لك. كاين يقول لك نو لا كو ما تدخلش, كاين يقول لك لا كو تدخل. Bon, la pénétration de ces éléments dans l'ovocyte entraîne une augmentation de la concentration du calcium, d'accord. يعني غير تشوف البويضه بلي دخل لها سبرماتوزويد اوتوماتيكمون رايحه يطلع الكونسنتراسيون تاع الكالسيوم يطلع داكور. دونك غير يطلع الكونسنتراسيون تاع الكالسيوم حيصراو زوج عفايس, وحده راهي مكتوبه وحده مش مكتوبه. اللي راهي مكتوبه حتصرا اكتيفاسيون تاع لوفوسيت 2. واش معناتها اكتيفاسيون تاع لوفوسيت 2؟ معناتها رايحه تبلوكي روحها لا زون بيليتي تاعها تتحول, تولي تقول لهم خلاص انا ما نسحق حتى سبرماتوزويد واحد اخر يزيد يدخل عندي, داكور. عرفت واحده اخرى اللي تصرا ماهيش مكتوبه, الفا اونتامي لا ميوز تاعها. راكو شايفين باللي راهي اوفوسيت 2 بلوكي او ميتافاز 2, دونك رايحه تكمل لا ميوز تاعها. On continue, formation des prénucléés mâles, des pronucléés mâles et femelles. Le noyau du spermatozoïde se place à côté du noyau de l'ovocyte كما راكم تشوفوا. النوايو جاني من السبرماتوزويد من عند الاب, والنوايو جاني من عند الام. D'accord. Une enveloppe nucléaire se reconstitue autour de la chromatine masculine et de la chromatine féminine. Ce sont les pronucléés. D'accord. Pronucléé mâle plus pronucléé femelle. هذه c'est pas vraiment زعما important. المهم ديروا في بالكم باللي هذه واش معناتها. لا في دوكا هكا شتو كيما رانا دوكا واش صرا دوكا سي بون صرات فيكونداسيون. دوكا حيصراو انقسامات. حتصرا لا métaphase de la première division de la segmentation de l'œuf fécondé. Les chromosomes paternels et maternels se disposent en plaque équatoriale. شغل حيصرا دمج لهذاك البويضه, شويه جاو من عند الاب شويه جاو من عند الام. دونك ils vont se disposer métaphase. قلت لكم ام واش معناتها ام métaphase معناتها ميدل معناتها حيروحوا يقعدوا في الوسط. لا بلاك ايكواتوريال في الوسط, ام فور ميدل يا اخي. اوكي. Un fuseau de forme au centre duquel les chromosomes de chaque pronucléé se disposent en plaque équatoriale. هنا راهو يعاودوا شنو نقولوا سي لا ميتافاز. هذا مكان قلت لها لكم قبيله بلي البويضه تاعي حيصير لها اشيفمون دو لا دوزيام ديفيزيون تاع لا ميوز. اوكي, هذا مكان. conséquence de la fécondation. les conséquences تاعها وشنو هما؟ la reconstitution du nombre diploïde de chromosomes. حيولي عندي نمبر ديبلويد. قلت لكم 23 زائد 23 عند الاب زائد 23 عند الام تعطيني 46 بيضه ملقحه, 46 كروموزوم تاع البويضه الملقحه. la formation par recombinaison génique d'un nouveau génome. فرد جديد في المجتمع عنده un nouveau génome différent de ceux des parents. voilà, ديروا في بالكم بلي لو جينوم تاعو il est différent de ceux des parents. مش حيخرج نسخه طبق الاصل على باباه ولا نسخه طبق الاصل على يماه. سي امبوسيبل. سي فري يدي شويه عفايس منهم زعما لا كولور دي زيو اكسيتيرا, بصح ماهوش نسخه طبق الاصل. la détermination du sexe du zygote. اوكي, يعني دوكا نقدروا نحددوا هذاك ذكر ولا انثى. الزيغوت تاعنا ما نقدروش نشوفوه في الحقيقه, واحد ما يقدر يعرف غير ربي سبحانه. هذيك الدقيقه غير ربي سبحانه اللي يعرف, مازال ما نعرفوش حنايا. l'initiation du clivage. d'accord. يبدا يصرا ان كليفاج. لا بروميير ميثود يبداو يصراو دي ديفيزيون ميتوتيك. دوك انا تكون عندي بويضه وحده. دوك هنايا نفهمكم بيان. اوكي, انا تكون عندي بويضه داكور ملقحه. سابون هاد البويضه راهي ملقحه. ها هو النواه. هذا النواه تاع من عند الام باردون. هذا النواه من عند الاب داكور. ومن بعد تيك سابون تفيزيوناو ما بيناتهم ورجعوا لي نواه وحده يا غي. ماشي كبيره على سو بوان ما رجعت لي نواه وحده يا غي. باردون. دوكا هذه حيصاوب هذه ديفيزيون ميتوديك ميتوز. ديروا في بالكم بلي هذه راهي دوزان كروموزوم. سي بون راهي ديبلويد يعني 46. اوكي, تعطيني زوج بيضات, زوج بويضات. هذا واش اسمه زيغوت يا اخي. درت له زاد برك اسمه زيغوت. زوج كل وحده تعطيني زوج وهي رايحه. بصح انا ما يصاليش هكا كيما راكم تشوفوا. شوفوا كيفاش تصرالي. تكون عندي هكا
بعد تولي هكا، بعد تولي هكا، تزيد بالزوج باينه وهي رايحه. داكوغ، هكا يولي عندي فرد جديد. كيفاش انايا من سيلول وحده ما نقدرش، لازم يولي عندي بزاف لي سيلول، ومن بعد ان شاء الله نشوفوا كيفاش يتخدموا الاعضاء اكسيتيرا. دونك هذه هي l'initiation du clivage. هذا واش يقصد بها. لا بروميير ميثوز suit immédiatement la pénétration du spermatozoïde، يعني غير يدخل سبرماتوزويد تبدا لا بروميير ميثوز. دوكا نروحوا لا سيغمونطاسيون. هيا ما قعدتش بزاف. سيغمونطاسيون سي كوا؟ سيغمونطاسيون سي لو كليفاج. راكو شايفين هنا كي قرينا كلمه كليفاج، initiation du clivage. واش معناتها كلمه كليفاج اللي كنت نشرحها لكم دوكا في الديسا؟ هذيك هي الكليفاج، هو سيغمونطاسيون. سوا سيغمونطاسيون كوريسبون ا دي ديفيزيون ميتوتيك سكسيسيف، يعني الزيغوت هذا واحد ينقسم دي ديفيزيون ميتوتيك. لا بروميير ميثوز تعطيني دو بلاستومير، يعني دو سيلول. اوكي باينه اون سيلول تعطيك دو سيلول، شحال حبيت تعطيك. هاي دو بلاستومير، شاك سيلول تعطيني دو، صافي يولوا 4. 4 بلاستومير، شاك سيلول تعطيني زوج، صافي شحال يولوا 4 في زوج 8. ومن بعداتك 8 شاك سيلول تعطيني زوج، صافي شحال يولوا 8 في زوج 16. لا نلحقوا الستاد تاع الموريولا. الستاد هذا بزاف امبورطون. اي نحسبوا شحال كاين مزيان، 1 2 3 4 نو 12. نو ما ديروش على الرسمه من الاخر. الموريولا فيها نورمالمون 16 سيلول. اوكي. Caractéristique de cette segmentation. Lente, il faut à peu près 30 ساعة pour obtenir 2 blastomères. هذه très important تطيح في الكسيام. 30 heures باش نلحقو تولي عندنا 2 blastomères. Vous imaginez يعني une cellule باش تعطيني 2 cellules déjà لازم لي 30 ساعة. Total ولا نقولو holoplastique واش معناتها؟ à l'intérieur de la zone pellucide le zygote se divise en entier. D'accord. قلنا ستوب ايغال سوفون لان دي بلاستومير اي بلو غران. معناتها في هاد لي بلاستومير هاد لي دو بالكم كيف بصح هي لا واحد راهو كبير على الاخر. داكوغ. كرونولوجي دو لا سيغمونطاسيون. واش معناتها كرونولوجي دو لا سيغمونطاسيون؟ يعني شحال تقعد ستاد دو بلاستومير اوبتونو اونتر 24 heures à 30 heures. قلناها ابري لا فيكونداسيون، يعني 2 بلاستومير. فوالا. globule polaire toujours مازالها الglobule polaire هذيك. Caractère de la segmentation totale، يعني l'œuf se divise entièrement، يعني واحد يعطيني زوج. inégal معناتها دو بلاستومير ماهمش كيف في الحجم، يبانوا كيف صح مش كيف. دوكا ستاد تاع 3 بلاستومير معناتها شوفوا معايا، انايا كانت عندي وحده. داكوغ. هذيك الوحده تقسمت على زوج، عطات لي 2 سيلول، رجعت لي سيلول منا وسيلول منا. داكوغ. هذه 2 بلاستومير شحال لازم لها حتى 30 ساعه. ومن بعدتك انا هذه زاد تقسمت على زوج، عطات لي وحده من هنايا ووحده من هنايا. داكوغ. هذا ما شغل هذه مازال ما تقسمتش. هذا هو الستاد تاع 3 بلاستومير. اوكي. هذا واش معناتها؟ ستاد تاع 3 بلاستومير obtenu entre 30 heures et 36 heures par la division du plus grand blastomère. يعني الكبير فيهم هو اللي يبدا. قلنا بلي ماهمش ايكال. صح. دوكا ستاد تاع 4 بلاستومير اي اوبتونو اونتر 36 heures et 40 heures، يعني الاخر يزيد الديفيزا. هذاك اللي خليناه من قبيله راحت لي الديزا، يزيد الديفيزا اكثر. دوكا ستاد تاع 8 بلاستومير اي اوبتونو اونتر 40 heures et 50 heures après la fécondation. ها ولا عندي 8. دوكا ستاد تاع موريولا واش معناتها؟ قلت لكم 16 بلاستومير، بصح هنا واش مكتوب اونتر 16 et 30 بلاستومير، يعني ماهمش محددينها سوا obtenu entre le 3e et le 4e jour du développement embryonnaire. Ok. هذا تاع الموريولا من 16 حتى ل 30 بلاستومير. هادو صور حقيقيه ما قعدش بزاف. فورماسيون دو بلاستوسيت. فورماسيون دو بلاستوسيت يا جماعه شوفوا انا واش كان عندي دوكا بلاستومير. تفكروك شغل عفسه اوليه بدائيه زعما لا مير، يعني مير هي الام. دونك عفسه اوليه كانت في الديبي كامل هي الماغ. دوكا بلاستوسيت. داكوغ. بلاستوسيت واش معناتها؟ بلاستوسيست ماشي سيت. بلاستوسيست. À partir du stade de 8 blastomères, il y a un aplatissement et une polarisation entre les massifs externes et internes des cellules embryonnaires. ياغي واش معناتها هاد الهضره؟ Cette polarisation permettra un rapprochement progressif des cellules. دوك انايا البلاستوسيست كيفاش يتشكل لي؟
قال لك كي يولي عندي 8 لي بلاستومير مازال ما لحقتش عين المورولا il y a un aplatissement et une polarisation entre les massifs externes et internes. كي شغل polarisation يعني شويه تاع لي سيلول راهم حيدنا لبول معين. داكور امبريوبلاست masse cellulaire interne. هذا هو هذه هي لا masse cellulaire يعيطوا لها هكا interne. دونك دنات لي الامبول. وهذا لو تروفوبلاست الفير كلير سي اون ماس سيلولير اكسترن يعني حيتشكل لي دو بول اكسترن وانترن. دونك حينفصلوا شويه وحيتشكل لي واحد الحاجه بزاف امبورطونط اللي هو لو بلاستوسيل. شوفوا غير تشوفوا كلمه سيل ما عندك شغل كافيتي من الاخر. هذه روماركيتها دائما بلاستوسيل ما عندها تشكل لي واحد لا كافيتي هكاك شغل فراغ يا اخي. ولي سيلول راهم حين يدناو شويه. لا زون بيلوسي توجور كاينه. هذه صورة حقيقية. هذا سي ان بول انتي امبريونير وهذا سي ان بول امبريونير. عيطوا لهم هكايا. دونك نتوما واش تشفاو بلي لو بول امبريونير هو اللي فيه لومبريوبلاست. يا اخي امبريوبلاست وين جاي في لو بول امبريونير. هذا ما كانوش تشفاو في هذه. Alors, formation du blastocyste. La polarisation des cellules embryonnaires permet de distinguer في السطاد تاع الموريولا حندistinguer deux groupes cellulaires. شكون هما؟ Un groupe rattaché au centre de la masse cellulaire formant le bouton embryonnaire. اللي هو هذاك الزرق. اوكي لو بوطون امبريونير جاي كيما قلت لكم لهنايا بول امبريونير في لو بول امبريونير. داكور d'où dériveront les structures embryonnaires. Les structures embryonnaires اللي حيجوا من بعد ان شاء الله. par exemple دوك نشوفوهم في لا دوزيام سيمين لا تروازيام سيمين نشوفوهم بيان. بصح ديروا في بالكم اللي هما ان شاء الله من بعد حيعطوني الاعضاء تاع جسم الانسان يا اخي. هكا ديروا كفكره اوليه ديروا هكا في بالكم. une deuxième groupe de cellules périphériques externes le trophoblast. le trophoblast هو هذا اللي ساير داير اللي راهو بالفير كلير. تروفوبلاست à l'origine de placenta. البلاسينتا هي هذيك العش اللي عاوني ماشي ما نقولوش العش هي هذيك الحاجه اللي تعاوني باش ندخل في العش تاعي باسكو البيضه الملقحه رايحه تدخل في عش يا اخي. دونك البلاسينتا المشيمه اللي تعرفوها هي هذيك اللي تعاوني باش ندخل في العش ونستنسطالها في العش. انا بيضه ملقحه باش نستنسطالها لازم لي بلاسينتا يا اخي. هذه هي. Des mécanismes de sécrétion interviennent à ce stade pour former des lacunes liquidiennes qui fusionnent et réalisent une cavité unique à l'intérieur de l'embryon اللي هو le blastocell. قلت لكم قبيله بلي هذيك لا كافيتي هي blastocell. داكور هذا le blastocell c'est une lacune جات une lacune liquidienne. داكور هي اللي دارت لي لو بلاستوسيل. سي اون كافيتي وخلاص ماهيش فريمون حاجه واو. ميغراسيون تيبولار دوكا حنهضروا عليها. انا هضرنا على الديفلوبمون تاع لوف يعني لوف كيفاش تديفلوبا. دوكا لا ميغراسيون تيبولار كيفاش راح تميغري. Au fur et à mesure de ces divisions métotiques, l'embryon progresse dans la trompe utérine. D'accord. Au stade morula, il sera outil interne de celle-ci. L'outil interne هذا هو يعني هكا كيما راهي دوكا راهي مورula. D'accord. Cette migration tubaire est favorisée par يعني واش العفايس اللي يعاونوا لا ميغراسيون واش العفايس اللي يعاونوا الهجره تاع البيضه الملقحه. لي باتمون دي سيل يعني عندي واحد الشعيرات صغيورين حيخبطوا en quelque sorte حيعاونوني باش تتحرك هذيك البويضه الملقحه. هذا ما كانوش ديروا في راسكم. لو فلو دو ليكيد بيريتونيال كاين واحد الليكيد يعاون في الانتقال. لي موفمون بيريستالتيك قلت لكم لي موفمون بيريستالتيك هما التحركات تاع الميسكل. قلت لكم الميسكل راح يتقلص ويزغد هكا باش يحرك. صار لها كيما كي تكون تاكل في الامعاء الدقيقه كون ماشي الميسكل تاع الامعاء الدقيقه يتحرك الماكله ماشي حتهبط لك يا اخي. نفس الشيء هذا هو بيريستالتيك. Il est noté que la zone pellucide facilite également la migration tubaire de l'embryon. قلتها لكم قبيله لا زون بيلوسيد ربي ما دارهاش في باطل دارها على جال بزاف اسباب منها التعرف على السبرماتوزويد par le ZP3 منها la migration tubaire. D'accord. فوالا وكملنا. هذه لا كونكلوزيون قلناها كاع في الديبي من الاول. كنت عاودوا دوكا تقراوها تحسوا روحكم فهمتوها خير من اللي كي قريناها في الاول.
ابليكاسيون براتيك. فرانشمون هادوما ما يهموش بزاف، جامي شفتو في لي كو سي ام. فيكونداسيون ان فيترو هي عمليه تلقيح اصطناعيه، يعني نروحوا لوفر نجبدوا لوفول، داكوغ، نجبدوا دي سبرماتوزويد بيان سور، ونديروا لهم عمليه تلقيح اصطناعيه في انبوب. وكي تولي بيضه ملقحه نعاودوا نديروا لها امبلانطاسيون، ندخلوها داخل الرحم. وهذا ما كان. ونقدروا نديروا تاني هاديه، هذه واحده اخرى، هذه نحكموا السبرماتوزويد نلحقوه للبويضه. هادوما voilà. Merci pour votre attention et je vais essayer قلت لكم الماكسيموم نلحق ان شاء الله. بون كوراج، ما تفشلوش، ما قعدتش بزاف. طلعوا فيها بلاصه قهوه ويلا. هيا باي باي.